Bon, on garde toujours la force les acides. J'ai un deuxième exercice. On a un exercice donc fait les quatre molécules A, B, C, D. On va classer les acides l'ordre croissant et décroissant à la force les acides. نبدأ بلا première molécule toujours. أنا شيء يهمني le proton acide. نحكي على OH. نحكي على la liaison OH. La liaison, كل ما زادت la polarisation تاع la liaison تزيد la force تاع l'acide. هاد la liaison باش تزيد la polarisation تاعها قلنا في les acides نحكوا على des effets attracteurs moins I ou la moins 1 يزيدوا l'acidité. Bien sûr moins 1 l'acidité تاع moins 1 غادي تكون plus importante على l'acidité تاع moins I. Là on compare au moins I moins 1. ومن بعدك l'acidité نحكوا على une acidité diminue par des effets donneurs plus I ou la plus 1. هادو les effets ينقصوا l'acidité. نجو هنا لهاد لي موليكول A, B, C, D. دونك حنا لا فونكسيون الكول. دونك نحكي على البروتون اسيد تاع الكول. شو l'influence تاع هاد لي سبستيتيون ليي بالاو اتش. اسكو هاد لي سبستيتيون augmente la polarisation ولا diminue la polarisation. هنا حاجه الاولى تكومباري لي 4 موليكول. شرا نكومباري شرا نروماركي وانا نقول روماركي باللي في لي 4 موليكول عندي لو سيكل فينيل معناتها عندنا لو ميم سبستيتيون. معناتها الفينيل ما غاديش يكون عنده اون انفلونس بلوتو لو فينيل ماشي هو اللي يعطيني لانفورماسيون شكون لا موليكول بلوز اسيد باسكو عندي الميم سبستيتيون فينيل دونك ماشي هو اللي غادي يمد لي لانفورماسيون شكون لا موليكول لا بلوز اسيد مي اللي يعطيني لانفورماسيون هو لو سبستيتيون اللي راه ليي بالفينيل. اوكي معناتها تكومباري حاجه اللي تتبدل الA والبي والسي والدي شكون حاجه اللي تتبدل في لي 4 موليكول اللي تتبدل لا ناتور تاع السبستيتيون. هنا عندي ان سبستيتيون اون بوزيسيون بارا سي اوميتيل. هنا اون بوزيسيون بارا NO2 هذا ميتوكسي. هنا عندي نيترو. هنا شا عندي تيت نيترو اون بوزيسيون اورتو. وهنا نيترو. هنا في الحق ندير نيترو اون بوزيسيون ميتا. نديرها في الميتا. نيترو اون بوزيسيون méta. Ok. Orthopara méta. Je vais l'influence de le substituant sur les trois positions. Quelle est l'influence de les substituants sur la liaison OH? Ok. Maintenant, quand on compare l'ométhyle, est-ce qu'il y a un effet inductif ou l'effet mésomère à la molécule? Nitro, est-ce qu'il y a un effet inductif ou la mésomère à la molécule? Quand on dit inductif, on dit oxygène. معناتها نحكي اتراكتور. كان نحكي اندكتيف NO2 لازوت اي الاكسجين نحكي افي اتراكتور موان اي بصح شكون اللي يجي قبل نحكوا على الميزومير. الا كاين ميزومير ما نحكيش على اندكتيف. هنا معناتها خصنا نروح نشوف اسكو كاين ليفي ميزومير اسكو كاين ان افي ميزومير اسكو كاين ان سيستيم كونجوغي. نبدا بهاد لا موليكول A. اسكو عندي ان سيستيم كونجوغي توجور نروح قلنا نشوفوا لاتوم دوكسيجين. هنا بيان سور سامبليزون لو دوبلي الاكسجين عنده دو دوبلي نجم يلعب دونور بهاد لو دوبلي ان. هنا ليي مع من مع السيغما وليي مع البي. معناتها كاين لو سيستيم كونجوغي ان سيغما بي باسكو قلنا كاين 4 بي سيغما بي ان سيغما بي ان بي كاز فاكونت سيغما بي وعندنا دوبلي ان سيغما بي معناتها دوبلي سيغما كاز فاكونت معناتها 4 سيستيم كونجوغي. وهنايا لاتوم لو دوبلي تاع لاتوم دوكسيجين نجم يلعب لو رول تاع دونور بور لا سيغما بيان سور اي لا دوبل تمد هاد لو كاب. معناتها الاوميتيل شنو نجم يدير دونور افي كي داير دونور بور لو سيكل بور لو غروبمون فيني. كي نقولوا دونور معناتها افي بلس ام افي ميزومير دونور. اوكي هذا بور الاوميتيل. Le NO2, quelle est l'influence de NO2 sur ces molécules? NO2, باش نعرف la nature تاع NO2 قلنا خصنا نديفلوبي la structure تاع NO2 باش نشوف le déplacement تاع les électrons. NO2 قلنا عنده un atome d'azote chargé positivement lié بun oxygène, deux oxygènes, واحد chargé négativement, واحد neutre. Donc هذه هي la forme تاع NO2. OK. هنا دوبليزون هنا OH. حكيت على الان او 2 قلنا كي يكون عندنا ان او 2 الان او 2 يجي توجور ان رول تاع ان اتراكتور معناتها يدي لي زيليكترون. معناتها يدي لي زيليكترون نحكوا على هذا لو سيستيم كونجوغي. هذا بي هذه سيغما
مع من؟ مع هاد لا بي. ما نديش هاد السيغما بي سيغما سيغما نو، ندي بي سيغما بي. والاكسجين يلعب لو رول تاع ان اتراكتور، معناتها لا دوبل تمد لا سيغما و لا دوبل تمد الاكسجين. اوكي، معناتها الان او 2 يدير ان ايفي موان ام ايفي كي داير ميزومير اتراكتور. الحاجه الاولى نجم كومباري ا بي سي دي، هنا او ميتيل، هنا نيترو، هنا نيترو، هنا نيترو. اوكي، هنا نيترو، هنا نيترو، هنا نيترو، هنا او ميتيل. معناتها هنا اتراكتور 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 دونور. معناتها نجم الحاجه اللي لانفورماسيون نجم نقول نخرجها من هذا لو كلاسمون، نقول باللي شكون لا موليكول بلوز اسيد ولا موان اسيد، نقول باللي الا اللي فيها طونور هي الموان اسيد. معناتها كنكلاسيهم هنا نحكي على ا هي موان اسيد، ومن بعدك هنا شكون يجي البي سي والدي. هنا مازال ما كلاسيش هادو. حاجه لانفورماسيون اللي خرجتها من لا ناتور تاع لو غروبمون او ميتيل ولا نيترو ميتوكسي ولا نيترو. الحاجه الاولى نجم نقول باللي الا هو الموان اسيد باسكو فيه ان ايفي دونور تاع الاو ميتيل، ايفي دونور بلس ام. اوكي، بقات دروك ما بين هاد لي 3 موليكول بي و سي و دي شكون لا موليكول بلس اسيد. هنايا نحكو على مام غروبمون نيترو نيترو نيترو. دونك ما نجموش نحكو على الانفلونس تاع ليفي. معناتها في لي 3 موليكول عندي ان ايفي، هنا اش عندنا؟ هنا ايفي موان ام، هنا بلس ام. اوكي، دونك على بها هادو بلس اسيد. كي يكون عندنا هنا لو ميم غروبمون لي 3 موليكول، باش نعرفوا لا موليكول اسيد شخصنا نديرو، خصنا نديرو ليتود تاع هاد لو غروبمون سور لا باز كونجوغي. كيف سور لا باز كونجوغي؟ انا شا عندي ان اسيد، عندي ان اسيد نقولوا هذا اون بارا سبستيتوي او اش كي ليبيري ان بروتون شي يمثله. هذه لا فورم اسيد يعطيني اون باز كونجوغي او موان. دوبليزون يعطيني لا باز كونجوغي plus H+. Donc il libère le proton en solution, bien sûr, il compte en solution. NO2. حنا شتنا قلنا باللي effet attracteur augmente la polarisation. بصح نجم étudier l'effet attracteur sur la force تاع une base conjuguée. L'effet تاع هذا sur la base conjuguée. انا شنقول نجم نقول كتبت لا رياكسيون acide est plus fort. هذا يكون plus fort. وين تا هذا يكون plus fort؟ إلا كان totalement dissocié. معناتها لا فلاش تكون في لو سونس ديريكت. معناتها كي ندير اسيد اون سوليسيون نلقاه سو سيت فورم، نلقاه سو لا فورم نقولوا إلا كان عندي AH ان اسيد plus fort، إلا نلقاه سو لا فورم de A- plus H+. معناتها لا فلاش تكون في لو سونس 1. اوكي، هذه لا فورم بريبونديرونت. على هذه ان اسيد فابل اللي بارسيالمون ديسوسيي، معناتها نلقاه في هذا لو سونس، معناتها نلقاه سو لا فورم دو AH. لا غروند كونتيتي فابلمون ديسوسيي معناتها نلقاه سو لا فورم دو AH، ما نلقاه سو فورم دو A- et H+. totalement dissocié, un acide est plus fort, ou un acide fort est totalement dissocié, maintenant نلقاه sous forme d'une base conjuguée et d'ion H+. Ok? أنا شو راح ندير؟ في هذا لو كا كي يكون عندنا لو ميم سبستيتيون نيترو شو راح نشوف l'influence تاع هذا لو غروبمون نيترو sur la force تاع لا باز تاع هذا. معناتها l'influence تاع هذا sur la force تاع لا باز. إلا كان هذا diminue la force تاع هذه لا باز، معناتها لا بروتوناسيون غادي تكون ديفيسيل. الا كانت هذه فابل هذا يديميني لا فورس تاع هذه، معناتها لا بروتوناسيون غادي تكون ديفيسيل، ولو سونس هذا غادي يكون ديفيسيل. معناتها نحكوا على ان اسيد دي فور. معناتها الا كان هذا فابل هذا غادي يكون فور، معناتها السونس 1، معناتها امبوسيبل باش يكون عندي لو سونس انديريكت. والا كان هذا لو غروبمون اللي راه هنايا اوغمونت لا فورس تاع هذا تاع لا باز
لا باز تولي فورت معناتها كي نقول باز فورت لا شارج غادي تكون لوكاليزي في لاتوم دوكسيجين وين كانت لا شارج لوكاليزي معناتها هذا غادي فاسيلمون يفيكسي دي بروتون الا كان فاسيلمون يفيكسي دي بروتون معناتها لا فورس بريبونديرونت غادي تكون هذه غادي نلقاها سو فورم دو ا اش وهنا نقولوا لاسيد اي فابل معناتها على حسب لا ناتور تاع لا باز الا كانت لا باز فورت لاسيد غادي يكون فابل والا كانت لا باز فابل لاسيد غادي يكون فور معناتها نشوف لانفلونس تاع الجروبمون نيترو سور لا باز كونجوغي انا شفت les trois molécules قلنا هامل les trois molécules عندي le même substituant معناتها je vais étudier la nature je vais étudier l'influence تاع le groupement nitro sur la base conjuguée تاع les trois molécules هنايا خصني نفوت على les formes limites ولا les formes limites de résonance معناتها انا عندي نرسم لي موليكول عندي 3 موليكول هاي لا موليكول بي لا موليكول بي قلنا فيها او اش en position nitro هذه لا موليكول بي لا موليكول سي دونك هاد ليتود وين تنديرها تاع لي فورم ميزومير ونكومباري لي باز كي تكون عندنا لو ميم سبستيتيون لي ميم موليكول مي لا بوزيسيون تاع السبستيتيون تتبدل عندنا ان ايفي ميزومير بروفوكي بار لو ان او 2 مي لا بوزيسيون تاع الان او 2 ولا تاع هذاك لو سبستيتيون تتبدل كي تتبدل هنا بالسيف عليك باش تكومباري لاسيديتي خصك تفوت على لي فورم ميزومير هنا او اش ما نجمش نطرونشي ديريكتومون اونتر لي 3 موليكول وراهي لا باز لا لاسيد لو بلو فور انا نقول هنا نو هنا نقولوا سي وين راه سي راه في الاورتو ا بي سي والدي راه في الميتا نديرها هنا ولا هنا سي كيف Donc, on va comparer les trois molécules, trois acides. On a la première étape pour comparer les bases. Maintenant, on a les protons. Comparer les bases. Les bases conjuguées. On a un proton, H+. Et j'obtiens les formes en moins. Un plus. En moins. هنا باش نعرف قلنا لاسيد لو بلو فور اونتر هذا نروح نكومباري لي باز كونجوغي قلنا لي بروتون نكومباري لي باز كونجوغي كل ما زادت لا فورس على لا باز تنقص لا فورس تاع لاسيد ولا نقصت لا فورس تاع لا باز تزيد لا فورس تاع لاسيد العكس اوكي معناتها نكومباري لي باز كونجوغي باش نكومباري لي باز كونجوغي خصني نفوت على لي فورم ليميت دو ريزونانس نشوف l'influence de les substituants nitro sur la base conjuguée. هنا قلنا la base le substituant nitro c'est un substituant attracteur ندير -1 معناتها يدي les électrons تاع الcycle on obtient cette forme. معناتها هنا on obtient un en moins وهنا je vais créer une charge positive هنا عندي دوبليزون هنا دوبليزون هنا اومون ومن بعد لا دوبليزون تجي هنا غادي نخرج في هاد لا فورم هنا تولي عندي une charge positive هنا وهنا une دوبليزون هنا une دوبليزون هنا groupement نيترو نزيد لا دوبليزون تجي هنا
la charge positive, bien sûr, on obtient cette forme. On a bien sûr plus, en moins, en moins. On بعد باش ندير le dernier déplacement. Les électrons تاع l'oxygène يعاودوا بلاصتهم. هنا bien sûr كاين double، هنا double، هنا double، يجوا هنا et la double تمد لهاد la liaison et on obtient la molécule de départ en moins. Ok, on est كملت مع la première molécule. هذوما les formes limites de résonance تاع la première molécule. عاود le même travail pour cette molécule. Donc شوف هنا l'influence تاع le coupon nitro toujours يلعب un rôle تاع un attracteur. معناتها la double liaison هذه تمد la sigma et la double تمد l'oxygène. On obtient cette forme. En moins, on a une charge positive maintenant. En moins, en moins. On va toujours la double de la sigma. On obtient cette forme. Plus la double djihna. Avec la double de la sigma, plus un a, double liaison n, en moins, et enfin, on a la molécule de départ, double le sigma, on la double liaison de la sigma, et on obtient la molécule. Bien sûr, double liaison caténa, une double liaison caténa. On obtient ça. Cette molécule de départ. قطنا la dernière molécule. نكمل système conjugué pi mettre la sigma, la double mettre l'oxygène, on obtient ça. On a plus, la double mettre la sigma, on obtient ça. Et la forme limite de résonance, la charge positive djihna. La double de la sigma, on obtient cette forme de résonance. Maintenant, la molécule de départ doublée pour la sigma et la double pour cette liaison, on obtient la molécule de départ. Doublé là. Un au moins. Non, on a double liaison parce que là où les mettre, on a chargé bon, quand on compare les formes limites, comparer les formes limites, on a les bases conjuguées. Tu vois l'oxygène chargé négativement, on a les bases conjuguées. Je comparer les formes limites. Ou j'ai amené les formes limites. J'ai amené la forme limite
وين تكون لا شارج بوزيتيف بروش لاتوم دوكسيجين كيما هاد لا فورم فهمني هاد لا فورم هنا لا شارج بوزيتيف راهي بروش لاتوم دوكسيجين كنكومباري كاع لي فورم وين تكون لا شارج بوزيتيف بروش لاتوم دوكسيجين فهاد لا فورم نكومباري تاني هاد لي فورم ليميت دو ريزونانس لا شارج بوزيتيف وين تكون بروش لاتوم دوكسيجين فهاد لا فورم كاينه اون سول ليزون ما بين لا شارج بوزيتيف و لا شارج نيجاتيف هنايا وين تكون لا شارج بوزيتيف بروش لاتوم دوكسيجين كاين هاد لا فورم ما كاش هاد لو كا ولا هاد لو كا كاين هاد لا فورم معناتها كاين دو ليزون اونتر لا شارج بوزيتيف و لا شارج نيجاتيف ولا كاين هادي تين دو ليزون اونتر لا شارج بوزيتيف و شارج نيجاتيف دي هادي وحده منهم دي وحده بيان سور معناتها لا شارج بوزيتيف و لا شارج نيجاتيف تاع لا باز كونجوغي كنكومباري هاد لي 3 فورم entre les trois formes, la base la plus forte, voilà la base la plus forte. La base la plus forte, il y a هذه. Alors, parce que on a une charge positive proche de l'atome d'oxygène, une charge positive proche de l'atome d'oxygène. La charge positive, je vais dire, la charge positive diminue la densité électronique de l'atome d'oxygène. Maintenant, une charge positive proche de l'atome d'oxygène diminue la densité électronique de l'atome d'oxygène. Maintenant, la base غادي يلقى ديفيكولتي باش يفيكسي دي بروتون باسكو غادي هذيك لا شارج بوزيتيف تنقص لا فورس تاع لا باز الوغ هنايا كنكومباري هاد لي دو كا مع هاد لو كا هنا لا شارج بوزيتيف راه شويه بعيده على لاتوم دوكسيجين معناتها كنكومباري لي 3 باز هذه هي لا باز لا بلو فورت باسكو هاد لا شارج بوزيتيف ما غاديش تنقص لا دونسيتي تاع لاتوم دوكسيجين في هاد لو كا كيما هاد لي كا هاد لي دو كا لا شارج بوزيتيف راهي بروش لاتوم دوكسيجين معناتها غادي تكون لا باز هذه هي لا باز لا بلو فورت وهادو غادي يكونوا لي دو باز يكونوا بلو فابل على هذه كي نقولوا هذه باز بلو فورت معناتها لاسيد كيفاه يكون نحكي على ا بي سي دي باز بلو فورت لاسيد بلو فابل معناتها باز بلو فورت معناتها اسيد بلو فابل اوكي معناتها كنعاود نولي لو كلاسمون le classement تاع مقبيلات قلنا ال A هو البلو فابل باغ ايفي بلس 1 وما شكون يجي موراه قلنا اونتر لي 3 اسيد البلو فابل هو دي هو دي اونتر ال A و B اونتر ال B و C و D دي هو البلو فابل باسكو لا باز تاعه اي بلو فور معناتها شكون يجي هنا يجي دي ومن بعد شكون بقات ما بين البي والسي البي والسي اونتر البي والسي دونك الدي والا هما البلو فابل دونك بقات ما بين البي والسي ما بين البي والسي قلنا شتنا لا ناتور تاع لو غروبمون ميزومير نيترو دونك لو نيترو يدير ان ايفي ميزومير هذاك ليفي ميزومير راك تشوفوا il diminue la force تاع لا باز ولا ينقص لا فورس تاع لا باز يزيد لا فورس تاع لاسيد وكنكومباري هاد لي دو فورم حنا رانا نشوفوا لا شارج بوزيتيف هنا راهي proche de l'atome d'oxygène بون ليزون هنا proche de l'atome d'oxygène بون ليزون معناتها لي فورم ليميت ما يعطونيش دي انفورماسيون على شكون بلو اسيد اونتر البي و سي هنا شنروحو نديرو معناتها ليفي ميزومير ما يعطوني هنا ليفي ميزومير ما عطانيش اون انفورماسيون على شكون لا باز لا بلو فورت هنا شنروحو نحكو على ليفي اندكتيف باسكو كي نحكي على غروبمون نيترو هذا لو غروبمون نيترو يدير ان ايفي ميزومير اتراكتور مي اون ميم طون يدير ان ايفي اندكتيف يدير اون بولاريزاسيون معناتها نحكو على ايفي ميزومير بلوز امبورطون اوكي بصح كي تكون ايغاليتي هنايا ميم ايفي ميزومير même nature تاع l'effet mésomère entre les deux molécules نروحو نكومبارو les effets inductifs اوكي باسكو هنا l'effet mésomère عندهم même effet mésomère l'influence على l'effet mésomère plutôt على l'acidité et même influence عندنا même influence اوكي باسكو la charge positive تكريات juste à côté de l'atome d'oxygène هنايا نروحو l'effet inductif كي نحكي effet inductif نحكو على la liaison كي نحكو على effet inductif نقولوا la distance ولا نقولوا la distance تاع لو غروبمون هذا ايفي اندكتيف شي يدير كوم ايفي اندكتيف نيترو يدير ان ايفي موان اي هذا النيترو شي يدير ايفي موان اي اتراكتور باسكو ريش اون اوكسيجين في دو اوكسيجين و ريش اون الكترون في دو اوكسيجين اي ان اتوم دازوت معناتها يدير ان اتراكتور كنحكوا اندكتيف وكي نحكوا اندكتيف اتراكتور اونتر هذا وهذا شكون اللي غادي يكون ايفي اندكتيف تاعه بلوز امبورطون سي ولا البي Bien sûr, C. Alors, parce que C, le groupement nitro va être proche de OH,
parce que l'effet inductif قلنا كل ما كان le substituant électronégatif proche la liaison تزيد la polarisation معناتها l'influence تاع هذا تاع النيترو هنايا غادي يكون plus important على l'influence تاع النيترو هنايا ونحكوا على هاد لا موليكول هذه سي بلوز اسيد على البي. اوكي نعاود كي يكونوا عندنا دي موليكول نحكوا على ايفي ميزومير كي ندير لي فورم ليميت نكومباري لي باز نروماركي لا بوزيسيون تاع هاد لا شارج بوزيتيف لي فورم ليميت نحوس على لا فورم ليميت وين تكون لا شارج بوزيتيف بروش لوكسيجين تاع لا باز. اوكي هاد لا شارج بوزيتيف قلنا ديمينيو diminue la force à la base وإلا نقصت la force à la base تزيد l'acidité تاع la molécule de départ هذه. هنايا كي درت هاد لي فورم ميزومير نجمت قلعت لو دي دي سي لا موليكول لا بلو بازيك باسكو لانفلونس تاع لا شارج بوزيتيف غادي يكون ناقص راهي بعيد على الاكسجين. دونك كي نقولوا باز بلو فورت لاسيد غادي يكون بلو فابل. هنا لقيت ان بروبليم لي فورم ليميت ما عطاونيش دي انفورماسيون باسكو عندي لا ميم شارج بوزيتيف لا ميم بوزيسيون. دونك هنايا نفوتو من ليفي ميزومير باسكو ليفي ميزومير ما يعطيليش دي انفورماسيون على لا باز على لاسيد لو بلو فور ولا لا باز لا بلو فورت. هنا نروحو نولو ليفي اندكتيف نولو ليفي اندكتيف ونشوفو لا ناتور تاع لو سبستيتيون كل ما كان بروش لا ليزون او اش تزيد لا بولاريزاسيون. وهنايا كون كومباري سي مع البي نيترو كي يكون في الميتا الانفلونس تاعه غادي يكون بلوز امبورطون على كي يكون في البارا. وهنا نقولوا سي بلوز اسيد على البي معناتها لو كلاسمون فينال نقولوا سي بلوز اسيد على البي والبي بلوز اسيد على الدي والدي بلوز اسيد على الأ. اوكي هذا الكلاسمون فينال.